السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما راكم تشوفوا، اليوم جيتكم بوصفة اقتصادية، شيوة خفيفة ظريفة، نقولوا ليه كعك اسماوات، كما تحبي سميها. زوج حبيبات بطاطا، حبيبة بصل، قطعتهم كما راكم تشوفوا. البطاطا شوفوا كيفاش قطعتها، البصل كيف كيف قطعتوه هكذا، ديروا له الملح، ندوه للمقله، نديروه ينقلع ونشوفوه بعد ما ينقلع ليه. بعد ما نقلع ليه تحمر ليه مليح كما راكم تشوفوا، دوكا نحيه ونوليه لكم في صحن التقديم. انا جيتكم في صحن التقديم كما راكم تشوفوا بعد ما قليتها. انا حمرتها مليح، اللي ما يحبش يحمرها يخليها بيضة هكاك، بصح انا نحبها هكا، زيد بنينه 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 بزاف بزاف بزاف. نتمنى تكون نالت اعجابكم وخفيفة عليكم وظريفه. ان شاء الله تجربوها وتكتبوا لي في les commentaires. اللي لحق لهنايا ماذا بيه يدير لنا j'aime، واللي اول مرة يشوف القناة تاعي ما تنساوش الاشتراك والضغط على جرس الكل ليوصلكم كل جديد راني نحط. اختكم نبراس، نبراس البيت البسيط، وشعاري للبيت البسيط. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله.